دلوقتي هنبتدي نعمل مع بعض الرز بالشعرية. اهي حاطه شعرية، حاطه الاول حبه سمنه وزيت، بتقلب بسرعه كده. نحمر الشعرية اهي، نحمروها مع بعض. ودي الشعرية بنحمروها. دي بدأت تحمر اهي. خلاص اجيب الميه دلوقتي، او اللي عايز يحط شوربه اجيب الميه اهي، كوبايتين على قد كوبايتين. ادي اتنين، ممكن احط ايه حبه تاني. حبه صغننين بس كده. احط الملح، احط الملح، احط الملح اهو. بعدين نسيبها تغلي شويه. بدأت تغلي. معانا اهي
بعدين دلوقتي انا هحط الرز. هحط الرز اهو. دي بتاعت البيت بقى، بسيبها الرز دي. ونقلب بقى مع بعض. نستنوها تغلي. نستنوها تغلي. نستنوها تغلي ان شاء الله. هجهز بقى الاكل اهو تغلي، وهوطي عليها بقى زي بالراحه. بعد كده ايه، اول ما اجهز واغرف ان شاء الله هبقى اوريكم التاتشات الاخيره. عشان يا ريت بقى تحطوا لي لايك كتير، واعملوا لي مشاركه وسبسكرايب. لايك كل ربع اعملوا لي لايك وسبسكرايب. وان شاء الله بس اعرف وهوريكم، وانتوا بقى عليكم تحكموا. ماشي، هعمل لكم وشويه وراجعين ان شاء الله.